ب 15 نيسان 1912 غرقت أشهر باخرة بالتاريخ تايتانيك، وكان على متنها 2228 شخص، من بيناتهم 200 لبناني وسوري. بيقول المؤرخين انه 1500 شخص طافت جثثهم بمياه المحيط الأطلسي، والسبب غرور القبطان بضخامة السفينة وتأخروا بطلب النجاة، و705 أشخاص فقط استطاعوا يركبوا بسفن النجاة، من بيناتهم 29 لبناني. بيقول الكاتب ميشيل كارون بكتابه اللبنانيون في التايتانيك إن اللبنانيين اللي كانوا على متن التايتانيك من مختلف المناطق اللبنانية: بنت جبال، تبنين، سرعل، كفر مشكي، بيروت، طرابلس، فغال، الحدث وزحلة والفاكهة وغيرهم من القرى، وقدر عددهم ب 165 لبناني. وبهديك الفترة كان لبنان ولاية تابعة للسلطنة العثمانية، وكان لبنان عم يمر بمرحلة اضطرابات دينية واجتماعية، وبوقتها زاد نفوذ أصحاب المصارف ببيروت مع التجار الأوروبيين، وزاد غضب وسوء أوضاع الفلاحين. بيقول المؤرخين انه بين عام 1900 و 1914 زادت نسبة المهاجرين، وقدرت الأعداد ب 210,000 نسمة. والمهاجرين مش بس من اللبنانية، بل سوريين وفلسطينيين، ولكن الأغلب المهاجرين من سكان جبل لبنان كانوا يطلعوا من مرفأ بيروت وطرابلس. مع بدء موجات النازحين السوريين بسنة 2011 بدأت عمليات النزوح البحري من طرابلس باتجاه قبرص، وكانت النسبة الأكبر من المهاجرين سوريين مع شوية لبنانية عم يعانوا الفقر. ومع نجاح هالرحلات واشتداد الأزمة الاقتصادية بلبنان، شاف التجار أنها تجارة مربحة، فبدأت هالتجارة تتنظم وتترتب. والهجرة الغير شرعية ما بقت بس بالبحر، بل صارت بالجو، وصارت تركيا مركز لتهريب البشر لأوروبا من خلال البر عبر دول البلقان. تجار الهجرة الغير شرعية همهم يحصلوا أرباح بأقل تكاليف، لهيك صاروا يقنعوا المهاجرين أن السفر عبر البحر أضمن لهم، وبذات الوقت بيعود على التجار بأرباح طائلة وبأقل أدوات ممكنة. لهيك التجار منن مستعدين حتى يتكلفوا حق سفينة آمنة. وهالتجارة الغير شرعية ما كانت ازدهرت بطرابلس من دون غطاء أمني أو هدف سياسي لتهجير أهل المدينة، خصوصا أن الانتخابات الأخيرة ما كانت لصالح الزعماء التقليديين بالمدينة. غرق قارب الموت على شواطئ طرطوس اليوم كمان كان حامل على متنه لبنانيين وسوريين وفلسطينيين، ووصل عدد الغرقى ل 87 شخص عدا عن المفقودين. وبدأت الاتهامات شمال ويمين، ولكن ما في اثنين بالعالم بيختلفوا انه النظام بلبنان هو مبني على الفساد، يلي قدر القيمين على الحكم إيهام اللبنانيين انهم ما بيمشي حالهم إلا بهيك نظام، ونسوا أنه الأنظمة والقوانين هي اللي بتبنى الدول والناس. اليأس بيخلي الإنسان يروح لحلول مجنونة. ما أنا هيك ميت، أزمة اقتصادية من دون حل، الدولار حيرتفع والوضع حيصير أسوأ وأسوأ، وفي صعوبة لتحصيل جواز السفر. بالمقابل روايات جميلة جدا عن أوروبا، كهرباء 24/24، مصارف ما بتاخد لك تعبك، ولك حتى الضرائب اللي بتدفعها حترجع لك، وبحال حبست ما حدا بيسترجي يمد ايده عليك. كيف تشوفوا قضية مراكب الموت وكيف تابعتوا الحدث؟ اكتبوا لنا آرائكم بالتعليقات.